اعتاد هذه الصفحة واكتبها صدر منظومة وارسلها لشاعر عاصر وانا ضحبها اصيم ضركان. قد بطلت شاعر نفسي ما عد حد في الفا يومه واسوي لنفسي زينة في عمري معك يا الهمام. وعابد حروفه عجبة في هذا الزمن معدومة ربي يحفظك للفصحى يا شريانها والصمام. قال التام باطل باطل من عد من عد يجي له نومة دين الحق ضايع ضايع ضيعته يا اهل الاسلام. قصيدة كلمات الشعر القدير عبد الله عبده التام من اهالي القضاضة قبيلة الحدا. القصيدة مرسلة للشاعر المعروف الاستاذ أبو عابد عبد الله أحمد البشاري بعنوان دين الحق ضايع ضايع. يلحنها فايز أبو شمس يعزفها أبو خليل عبد فرحان وإيقاعها زبيد عبد فرحان. تسجيلات الفايز أبو شمس دمار خط الحدا جوار مبنى المحافظة. سبحان الملك المالك والرب العليم العلام. بتعنى بهذا الصفحة واكتبها صدور منظومة وارسلها لشاعر عصر وانا ضحبها صيام ضركان. قد بطلت شاعر نفسي ما عد حد بيلفع يومه واسوي لنفسي زينة في عمري معك يا الهمام. قد بطلت شاعر نفسي ما عد حد بيلفع يومه واسوي لنفسي زينة في عمري معك يا الهمام. وعابد حروفه عجبه في هذا الزمن معدومه ربي يحفظك للفصحى يا شريانها والصمام. قال التام باطل باطل من عد ما يجي له نومه دين الحق ضايع ضايع ضيعته يا اهل الاسلام. لو حد لامني في ديني لا كان التفت والومه لكن وقت ما حد لمحت لا ضع ديننا ما يلتم. قلبي ضاق يا ابو عابد والنفس اصبحت مهمومه وان ما قلت هيبه تصحي في ذا العام زادنا متعم. قلبي ضاق يا ابو عابد والنفس اصبحت مهمومه وان ما قلت هيبه تصحي هذا العام زادنا متعم. وان ما فات مني سني وان ما فات منه يومه اتذكر سلايا الاصغر ايام مدرسه والاعلام. مدرسه والاعلام يوما علمونا الدين الاسلام واحنا دومه وان العرب اخوه في ظل خليفه ودوله اسلام. حطوها غريزه فينا صارت داخلي معظومه دارت لي جميع افكاري صارت من كبير الاحلام. نعم Yeah.
قدرت لي جميع أفكاري صارت من كبير الأحلام واتذكر زمان الأستاذ يمكن يطرح المعلومة يتبسم بوجهه لكن قلبه ممتلي بالآلام كنت أقرأ زمان الفاروق دولة واحدة معصومة وأقرأ قصة المظلوم يوم زعزعها علشان مظلوم عشان موطن كنت افتح مجال السيرة واشوف الجيوش محزومة واشوف الفتوحة فيها تتكاثر ونصره وعلم واكبرنا معاهم واهتف واكبر معاهم واهتف واشوف اليهود مهزومة بس ايام كانت حلوة عمري لا يزال عشر عوام أشوف اليهود مهزومة بس أيام كانت حلوة عمري لا يزال عشر عوام أصحاب الصباح الباكر وسابق ظلام الغومة وارجع والفؤاد مترعرع فارح ما عليه شيل أنام وتعلمت إن الأقصى قبلة ثانية محرومة وتعلمت إن فلسطين تحت الاحتلال ست عام وأشوف الجزيرة العربية في الخرطة هي مرسومة وأقيس كم مساحة ملكي كيلوهات ومتر وقدام أشوف الجزيرة العربية في الخارطة مرسومة وأقيس كم مساحة ملكي كيلوهات ومتر وقدام اليوم جبهة الإسلام بنت العيب أصبحت محمومة باعوها ونالوا منها كلها تحت رؤوس الحكام اليوم من تخابر يا أخي حتى المدرسة مهدومة كم تنتظر ذي قالوا حن يسعى الحمار السلام اليوم يا صديق ما نفعل نفسي داخلي مكتومة لو جد انتفع بالكلمة قالوا يستحق الإعدام نفسي داخلي مكتومة لو جدت انتفع بالكلمة قالوا يستحق الإعدام أكان العراق الحاجز بيخلى اليهود مصرومة لكن فجروه من داخل صر في جنتك يا صدام صاروخه وزيت الخردل قد باعوه بزيت الثومة كل اللجل هذا مسؤول في بغداد ولا في الشام أنا دق راسي يا أخي والنفس أصبحت مرغومة تحمل قهرها والباطل والقلب أعلن الاستسلام أهل العز كان من غرام وصلها لخيرة قومي
واخواني رجال محكومة لاصحاب الوفاء كم من جد لازم تنتقيها الايام وصلها على ابو عابد مولى المعرفة من يومه عند القرية الا عزة والتاريخ راس القدام هذا لاجل ابوك يا عابد مولى الجود سيد قومه والله ما نفع الرض ما دام عاد احنا به اولاد عمام والله ما نفع الرض ما دام عاد احنا به اولاد عمام يا ابن التام همي همك والاسلام شفنا حومه بارد والحما في قومه مثله يوم صاروا خدام لامريكا حريف الخاين قاده في العرب مذمومه فكوا دينهم والمبدا وانصاعوا لدين الحاخام ضعنا والعروبه ضاعت واليوم العرب مشتومه صاروا قومها والقاده ذيهدوا جميع الاصنام. الجواب من الشاعر المعروف الاستاذ ابو عابد عبد الله احمد البشاري جوابا على قصيده الشاعر القدير عبد الله عبده التام القضاضي. وامواج القوافي تفرز من صافي حروفه والخام والهاجس تنهجر ضيفه غالي حلته منعومه ثم سجل لابوك يا عابد مطبوعه دروس الاقلام ترحيب الوفاء عنونها ما شنت سحوب مركومه والارض ارتوت من زابه واخضرت جميع الاتلام. شنت سحوب مرتومة والأرض ارتوت من زابه واخضرت جميع الأتلام دي جاني لحربي شافي فخري والشرف بقدومه علي بالسمي والغالي حي الله بدوم ابن التام دي جاني لحربي شافي فخري والشرف بقدومه علي بالسمي والغالي حي الله قدوم ابن التام شاعر في القضاء ضه ونعم صاحب موهبه محسومه والأمن الملا بينها صوت العندليب والأنغام. صوت العندليب والأنغام وشمس الأدب هو نجمة ووتار الخليل مطعومة تسجيلات رقم الفايز ذي حطم جميع الأرقام. يا ابن التام همي همك والإسلام شفنا حومة بارد والحما في قومة مثله يوم صاروا خدامة. والإسلام شفنا حومة بارد والحماة في قومة مثله يوم صاروا خدام لأمريكا حليف الخاين قاده في العرب مذمومة فكوا دينهم والمبدأ وانصاعوا لدين الحاخام ضعنا والعروبة ضاعت واليوم العرب مشتومة صاروا قومة والقادة ذهدوا جميع الأصنام كانت في مكانة عليا واليوم أصبحت مهكومة ووضع العرب تتلاشى من حكم الخوان والأقزام.
في مكانه عليا واليوم أصبحت مهكومة ووضع العراض تتلاشى من حكم الخوان والأجزام في خلو جريح الأقصى ينزف وهلها مظلومة لكن بعد صاد دم واحد واللي عد حدا منهم قام أحوال العراض في مأزق بعده كلها مقسومة في ظل الربيع الغربي بحطم قواها حطم وإحنا ما سلمنا يتم من نيرانها المشحومة أربع واليمن تتلهجم من جمر الأسى والقسامة وإحنا ما سلمنا يتم من نيرانها المشحومة أربع واليمن تتلهجم من جمر الأسى والقسام تدمر يوم حاشت التغيير في الستين كومة كومة قال الحل والمستقبل يرحل قايده والمقدام صانع وحدته ومجاده تشهد مصدقه وخصومه تشهد والوفاء والتاريخ في عهد الوفي حطبها ايش الحل وايش الافضل وضع الصقر اولى البومه رمز الشؤم دخل شعبه في سجن الاسى والاوهام الصقر أولى البومة رمز الشؤم داخل شعبه في سجن الأسى والأوهام أمنا حكمته والإيمان أمنا حكمته والإيمان قد صارت حبال مقضومة ما عد للأوادم قيمة تفجر قتل ذباح عدام أمنا حكمته والإيمان قد صارت حبال مقضومة ما عد للأوادم قيمة تفجر قتل ذباح عدام هذه في بلادي نقمة وعوانه بمن مخرومة وأهل الحزب يا أهل المذهب يتموا بلادي قطن يا من هد شعبي ربي هده وقت لعب العومة لا يبقى عليها خاين لو صلى زمانه أو صام شدي حزمها والحزم جدي جنب جدك جمعة في ثنتن بدين ملمومة كانت في القضاء ضهيبة كم من قرن عاصر هكام لا صيح سعيد يا راسي تلقى اخو حسين في سومة واليوم كل واحد وحده واستفسر رموز الادغام ونعم لا صيح سعيد يا راسي تلقى أخو حسين في سومة واليوم كل واحد وحده واستفسر رموز الإدغام ذي ضحوا براس الوالد وافتك الجمل والتومة واصبح برقهم والراعد ما له في القضاء ظهن علام حاسد شق حاقد رزمة طارت والرزام مرزومة ما عاد شيل أبوها قومة لو قامت قيامة وقوامة شقها قد رزمة طارت والرزام مرزومة ما عاد شيل أبوها قومة لو قامت قيامة وقوام نبدأ من جروح الماضي عله مزمنه مسمومة يعجز ضبها والساحر والدكتور في داها السم بلغ لي سلامي ربعك وبيات الصلاة مختومة
ذكره مسك الختم طه ذكره مسك الختم طه ذكره شافي من جميع الأسقام مسك الختم طه ذكره شافي من جميع الأسقام